صباح الخير البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيان؟ جاية ديت ولدي للمدرسه، جاية نحل الصالون وانا تيبان ليا الحمام وقلت ندير فيديو. الديكور تاعو شحال زوين. المهم هنا البنات كيف ما قلت لكم جيت حليت الصالون، سيقت، اذن الظهر، صليت. اليوم السبت البنات، كيجيو واحد الكليانات كل سبت كيجيو، يعني كيكونوا خدامين، كيجيو السبت في العشية كيصايبوا، ديما كنتسناهم السبت في العشية كيجيو، وحده كتجي مع الصباح دائما كل سبت. المهم هذه البنات شارك معكم هاد اللعيبة شريتها للفاطمة، باقا ما علقتهاش هكا، تاع الفوطات، واخا ماشي في الابيض ماشي مشكل، غنعلقها في هاد البلاصة هادي هنا. ايوا هادشي اللي كاين هنا. نقول لكم bye bye عليكم. بينت لكم وجهي هاد الصباح كاع، ولا كان مريضه البنات والله القسم لا ربي اللي عالم بيا. كتكون الدار سخونة وكنخرج من الدار، كنخرج عرقانه، يعني من الدار كانت سخونيه وكتخرجي للبرد صافي. ما نقولش لكم مبقاش بغا يفوتني هاد ماشي الرواح من اخري كيتخلقوا ليا قسما بالله حالتي. بلا ما نوريكم وجهي راه باين عليه. ايوا هادشي اللي كاين. راجلي انا جيت حليت، راجلي مشى قال لك يقضي واحد الغرض وغادي يجي، قلت ملي يجي نمشيو ناكلو شي حاجة. دابا راه جوج، نمشيو ناكلو شي حاجة غير برا، حتى الليل ان شاء الله اللي غيدير لينا هو العشاء. دائما البنات كنقول لكم اللي كيكون راجلي هو اللي كينصب لينا العشاء، فيما جا مسكين الصراحة كيلقاني في الصالون كيقول لي انا نمشي نتقدى وغنمشي نصب العشاء ونعيطوا على البنات، كنقول ليه صافي. اليوم غنخرجوا ناكلوا غير شي حاجة في واحد القهوة هنا حدانا، ناكلوا شي حاجة نتغداو بها بعداكين، حيت من فطورنا ودابا راه جوج. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. نتلاقاو مشينا كلينا شي حاجة غنتلاقاو ان شاء الله، وفي الليل هو غيدير لينا العشاء. هادشي اللي كاين. المهم جيت حليت انايا وجلست تيجي غيجي دابا صافي، وغادي نمشيو باش ناكلو شي حاجة ونرجع للصالون، وفي الليل هو يمشي ينصب لينا العشاء. الله يخلي لي راجلي اختي الصراحة تقال، ما يجي ويقول لك ما طيبتي لي هادي ولا ما درتي لي هادي ولا ما درتي لي، يجي مسكين يتقدى يمشي يطيب صافي، اللي ما لقاها يخرج يجيبها ويمشي يطيب. يا الغدا الله القاسم لا شحال من مرة كيطيب الغدا ويجيبو عندي الصالون نتغداو، يقول لي نمشي نطيب الغدا. اليوم قلت لي بلا ما زعما كنترجع طيب في الدار، اجي ناكلو غير شي حاجة في هاد القهوة اللي حدانا صافي، حتى الليل ان شاء الله نمشي انا نطيب. قال لي لا ماشي مشكل، في الليل غنمشي انا نطيب العشاء. ايوا هادشي اللي كاين البنات، الله يخلي لكم ستوما رجالتكم، هادشي اللي كاين. هنا البنات جينا لهاد القهيوه اللي قلت لكم، شوفوا راجلي اشنو خدا. انا بعدا ما ناكلهاش حتى في سبيل الله الصراحة، الشوربة تاع اللحم تقطع فيها اللحم مسلوق هكاك مسلوق. انا البنات ملي كنجي هنا تشوفون كيقول لي لا ندخل القهوة تاخذي اللي بغيتي، الله الله هذا كيدير في المعجون. تبقايش تقولي لي ديك الشوربة تاع اللحم ولا تاع. انا البنات جابوا لينا سلطة مع ديك بحال الشكل تاع بيتزا تاعنا، واللي كيقولوا لي لا معجون ديالهم هما. المهم هنايا البنات هذاك الشارع اللي كنمشيو فيه بزاف هو هذا، كنهبطو من سوق الثلاث سوق السبت هو هذا. هاد القهوة زوينة البنات، جات en face مع مول الحوت اللي كيبيع السردين وكيبيع الحوت والغليظ وداك الشيء، جات en face معاه. البنات اللي كاينين هنا في كاينه حدانا، انا كنهضر حتى من نيوفي يعني مزبوطه. ها نتوما البنات دخلنا عليكم بالله هذه شربة، انا ما كنشربهاش والله ما نشربها، قهوة زوينة بالله ما عمرني كناكل الشربيت. لا مشيت القهوة ناخذ سلطة ولا ناخذ حوت ولا ناخذ هاد في سندويشات فيها المعجون فيها صافي، هادشي اللي وريتكم دابا داكشي بحال هكا. هانتوما انا اش كنشد لاله كنعمرها بالخس والبصله ونعصر فيها الحامض. الله الله الصراحة البنات والله القاسم. هكا كنشدها وكنفرش فيها الخس ومطاشي هكا وكنلويها وكناكل. ما كيعجبنيش انا دوك الشربيت، لا الشربه تاع العدس كاع تيعهم لي في القهاوي وما كناكلهاش، كنصايبها بوحدي في الدار. ولا رجعتو لقانتي غتلقاوني مصايبه واعرة، نضيف عليها بزاف د الحوايج من راسي وكتجي مخيرة. هنا البنات راني جيت من ديك القهيوه، صافي جيت للدار هزيت جاكيتي ما كنتش لابسه مزيان، بدات بحال الجو تاع الشتا واصلا كانت الشتا، هزيت جاكيطه تاع ميراج نديها ليه للصالون باش ملي نبغي نجيبو من المدرسة نلبس جاكيتو على البرد لا تا هو يمرض بحالي. ايوا صافي وهنايا غاده للصالون، نمشي للصالون حتى لديك 5 هكاك وغنمشي نجيب ميراج، تا هو جبنا ليه كسكروت حطيتو ليه في الصالون باش يجي يتغدى بيه، واخا في المدرسة راه كيوكلوهم ضروري، راه الماكلة كيديروها لهم في المدرسة، يعني راه الخلاص داخل فيه حتى الماكلة تاع المدرسة. ملي كيمشيو مع 12 بحال هو كيدخل مع 12 كياكل وجبة مع 12:30 ووجبه مع 4:30 والخمسة كنمشي نجيبو. هادشي اللي كاين البنات. هنا فغنوقف الفيديو تنمشي. ايوا هنا يا خويتي سبق راجلي حل الصالون، اي شعل الضوا وانا مشيت للدار نجيب لولدي الجاكيطه وهو سبق حل الصالون، تلاقيت معاه قال لي راه الصالون حليته وجيت. ايوا صافي خويتي كاين البرد كاين البرد كاين البرد كاين البرد كاين البرد كاين البرد البنات. انا وليت كنسد عليا، قلت لي كتب ليا في الباب يعني راه حنا حالين اتش زعما راه كاين حنا حالين، وانا ما كتبهاش. دابا اللي جاي تسحب لها سادين، انا سديتو والله الا سديتو اختي. راه واحد البرد واحد البرد واحد البرد قارص، ما نقولش لك على هذا البرد اللي كاين دابا وحق الله. المهم البنات هي النمرة تاع الصالون، البنات اللي قراب لينا هنايا في تركيا، l'adresse راه كاينه في carte visite في قناتي، كاينه في التيك توك، كاينه في كاع، المهم كاينه في انستغرام، كاينه في كل شيء. هادشي اللي كاين. هي النمرة تاع الصالون، وهذا هو اللي كاين البنات. نقول ها هي النمرة اختي تاع الصالون. بزاف البنات دخلوا عندي من اليوتيوب قالوا لي ما لقيناش انستغرام تاعك، ما لقيناش تيك توك، لقينا غير النمرة في اليوتيوب ودخلنا عندك. مرحبا بكم البنات والف مرحبا فيما كنتو، مرحبا بكم. اي حاجة بغيتوها نتصايب معاكم فيها. كاينه اللبسه تاع الحنة، كاينه اللبسه الزرقاء، كاينه اللبسه الحمراء، كاينه جبادور تاع الراجل، يعني حتى هي كتمشي مع اللباسي. وان شاء الله يكون الجديد ان شاء الله، هادشي اللي كنتمناو. والصيف ان شاء الله يكون الجديد. دابا راه البرد يعني داكشي اللي عندنا هو اللي يبقاو اصلا باقي ما خدمتش به شي حاجة، كنكري. كيجيو عندي البنات على حساب التكاشط كريهم، ولكن الخدمة باقا ما خدمت حتى شي عروسه الصراحة. ما نكذب على شي واحد نقول لكم خدمت شي عروسه هنايا، باقا ما خدمت شي عروسه، غير الكريان كنكري. انا كريت بركة عليا ماشي مشكل. المهم نتمناو الخير لقدام. في الصيف ان شاء الله يكون الجديد تاع la robe. عندي واحد جوج la robe، يعني كريت وحده مرة وحده، الموديل تاعهم شريتهم من عند وحده يعني مستعملين الموديل تاعهم فايت. غندخل ان شاء الله واحد جوج موديلات تاع الكساوي ان شاء الله في الصيف يكون الجديد ان شاء الله. هادشي اللي كاين البنات، نتمنى لكم السعادة في حياتكم يا ربي. اللي ما كيعرفش الصالون وما عرفوش هي النمرة يعيط ليا ونلوح ليه l'adresse تاع الصالون. هادشي اللي كاين. هي هي انا حسالف عن اللي صار، هي هي حيث معشوقة في النوار، يمشي ويغيب حشته مقضية جلول. أنا بعدها قبل البحر لا يرحل.